اسمك ايه؟ سيدنا محمد. ايه؟ سيد محمد. سيد محمد ايه؟ معبد. سيد محمد معبد؟ منين؟ إيه؟ من امريكا. اسمك ايه؟ محمد. محمد ايه؟ محمد عطية. ايه؟ محمد عطية فؤاد؟ منين؟ ايه؟ سنورز. سنورز؟ اسمك ايه؟ عيد عبد الصمد احمد. ايه؟ عيد عبد الصمد احمد خليفه. ايه؟ عيد عبد الصمد احمد خليفه. عيد عبد الصمد احمد خليفه. منين؟ نقليفه. اسمك ايه؟ شهاب. شهاب ايه؟ شهاب الدين اشرف. ايه؟ شهاب الدين اشرف. شهاب الدين اشرف؟ منين؟